الخلاصة بتاعت الكوارع دي بقى، الكوارع دي الخلاصة بتاعتها في سواها وشراها، وإن شاء الله تاكلوها مسلوقة كده، هتبقى زي الشهد وخفيفة وفلة. لو مش عاوزين تدخلوها الفرن في طاجن، تتسلق كده، حطوا طبق شوربة حلو مع نص ليمونة حتة كرع، وكله بألف هنا وشفا. يا ست أم بطة، مبطة، ايوه متوتة. اهلا بيكي. ازيك يا مبطة؟ ازيك يا حبيبتي، عامله ايه؟ تسلمي وتعيشي. كل سنه وانتم طيبين وانتي طيبه مع الاكله الحلوه قاعدين. الله عليكي يا غاليه، ودايما مشرفانا، اكلك كله بركه، وانتي دايما مشرحانا، وفي حبايبك دايما متالقه، وفي اكلاتك متعمقه، حلاوتك زادت قوي، احنا خلاص مش قادرين على كده قوي. الله عليك، ده احنا من زمان ما سمعناش الشعر الحلو بتاعك ده، وجاي لنا رمضان اهو، تيجي تعملي معانا بقى كحك العيد زي السنه اللي فاتت. عينيا معاك يا غاليه، ربنا يخليكي، كل سنه وانتم طيبين، والاكله الجميله اللي انت بتعمليها النهارده دي. ربنا يخليك يا ست الكل، ليكي وحشه كبيره قوي، شرفتينا. وانت وحشاني قوي يا غاليه، قوي قوي قوي، كل سنه وانتم طيبين، وكل قصه البرنامج طيبين، استاذ عصمت، عم ادري، عم محمد، ماما ثانيه، كل حبايبنا، والقصه كل بتاعك تخير يا رب. تسلمي وتعيشي يا ست الكل، ان شاء الله يا رب يسعد مساكي يا قمر، شرفتينا مع الف سلامه. المقادير بتاعه الطاجن بقى نفسه، يعني احنا لو عاوزين ناكلها مسلوقه هناكلها زي ما هي كده، عاوزين ندخلها في طاجن هتبقى مقاديرنا طماطم وبصل وحلوه، يعني حته جنزبيل كده تكون صبحه، وتوم وشويه بهارات وفلفل اسود وملح، ومعانا بقى بلحه جوز الطيب اللي هي دي. على الطاجن كفايه نبشر واحده اهي، هنبشرها يبقى شكلها كده. دي بلحه جوز الطيب، يا جمال طاجن الكوارع ومعاه بلح جوز الطيب، يخليه طعمه زي الفل اهو. ومعانا بقى الكبيبه الصيني، الكبيبه الصيني، الكبيبه الصيني بيقولوا عليها حب العروس اللي هي دي، احنا نعرفها بالكبيبه الصيني، وهي بيتقال عليها حب العروس. دي بتطحن واحنا بنحطها في كل حاجه، في اللحمه وفي الفراخ وفي الكباب وفي الكفته وفي كل حاجه وفي الطبيخ، اللي هي دي يتقال عليها حب العروس او كبابه صيني. نشتغل بقى على كده، مش عارفه بقى حبايبي في الدول العربيه بيقولوا عليها ايه، لو ليها اسم تاني يا ريت يقولوا لي. على فكره احنا لسه بنكمل ازاي توصلي لقلب جوزك، والكوارع دي طاجن الكوارع النهارده ببلح جوز الطيب من ضمن الحاجات اللي توصلك لقلب جوزك وباله يبقى رايق.